أهلا بيكم في دراما كاست. نحلل الدراما ونحكي الكواليس. بص، أتيش بيقلب الطاولة على نزير في اللحظة الأخيرة وبيخطف البيت بكلمة واحدة بس، مش بالفلوس. أيوة، وخلال التحليل ده هنكشف تفاصيل المواجهة دي، وفي النهاية هنعرف السر الخطير اللي بتهرب منه الأم موازين واللي هيغير مسار الأحداث تماماً. بالظبط. خلينا ندخل في التفاصيل على طول، لأن اللي بيحصل ده مش مجرد دراما، دي يعني دراسة حالة في علم النفس. أتيش ومرجان علاقتهم أخدت منحنى تاني خالص. صح جداً. إحنا شفناهم بيتحولوا لقصة حب قوية، ولما أتيش بياخد مرجان لبيت العم والعمة المشهد كان دافئ جداً، خصوصاً لما بيزرعوا الشجرة سوا. بس الدفء ده ما كملش للأسف. لا، ما كملش خالص، لأن العم والعمة بيفجروها وبيقولوا إنهم باعوا البيت، ومرجان بتنهار. طب ليه الانهيار ده كله؟ يعني هو في النهاية مجرد طوب وأسمنت، صح؟ مش بالظبط. بالنسبة لمردان اللي عانت من فقدان الأمان، البيت ده هو الكيان الوحيد اللي بيحتضن ذكريات طفولتها. بير البيت بالنسبة لها مش مجرد تغيير عنوان، ده محو الجزء من هويتها. أيوة، فاهم قصدك. ده رعب من فقدان آخر مرساء أمان ليها. وهنا أتيتش بيقرر فوراً إنه يتدخل ويشتري البيت كهدية. بس كالعادة مفيش خطوة بتمشي بسهولة. نذير بيتصنت على المكالمة وبيقوم داخل على الخط وبيعرض ضعف المبلغ. ونذير هنا مش بيدور على استثمار عقاري خالص على فكرة. هو بيتغذى على إحباطهم، يعني هو عايز البيت عشان مرجان ما تسكنش فيه، مش أكتر. بالظبط، دي شخصية تدميرية. نذير جهز فلوسه وكان متأكد إن البيت بقى بتاعه. أيوة، بس القرار ده كان ليه سبب أخطر لسه ما ظهرش. وده حقيقي جدا لأن النوايا لسه بتتكشف. لكن هنا تحديداً الأمور بدأت تخرج عن السيطرة. يا ساتر، أيوة، لأن بعيد عن صراع الفلوس والعقارات ده في قنبلة موقوتة بتستعد للانفجار جوه البيت. أصل بتكتشف كارثة بتكسر كل مفاهيم الأمومة. بتكتشف إن والدتها موظين هي اللي بتديها مهدئات، يعني الأم بتغيبها عن الوعي عشان تبعدها عن الأضواء. دي نسخة سامة جدا من الحماية المفرطة. المثير للاهتمام هنا إن الدواء بقى أداة للسيطرة مش للعلاج، بس أسلي بتسقط الدواء وبتقرر تسيب البيت. يعني استردت وعيها، وأسلي دلوقتي بقت قنبلة موقوتة جاهزة للانفجار في وجه الكل. وموازين مش الوحيدة اللي مخبية سر. عندنا بناز اللي كاتمة السر مرعب تاني. مشهد نرمين وهي بتبكي بحرقة على ابنها مراد اللي فاكراه مات، ده بيوجع القلب. خصوصاً إن بناس شايلة السر ده لوحدها، يعني هي عارفة ومتأكدة إن مراد في الحقيقة مش ابن نرمين أصلاً. بالظبط، تخيل العبء النفسي. كل دمعة من نرمين هي طعنة في ضمير بناز، وسقوط القناع مسألة وقت. والحقيقة إن الفترة الأخيرة ظهرت مسلسلات تركية جديدة بنفس القوة وأحياناً بجرأة أكبر في كشف الأسرار العائلية. ولو حابين ترشيح عن أفضل مسلسلات جديدة هتلاقوا فيديو مخصص بيظهر قدامكم دلوقتي. أمير وإسراء هيقدموا أقوى الترشيحات لأفضل المسلسلات التركية الجديدة ضمن برنامج أفضل المسلسلات التركية، واللي بتظهر قدامكم دلوقتي في علامة الآي فوق. استنوهم. نرجع للأحداث المشحونة بتاعتنا. التوتر بيوصل لنقطة الغليان، وتحديداً لمواجهة جسدية صعبة جداً. جمال بيفقد أعصابه وبيضرب نذير. ونزير في وسط المشادة دي بيزق ديميت في لحظة غضب وبيجرح إيديها. أنا هنا بسأل، هل العنف ده هو الحل الوحيد للتعامل مع شخصية زي نزير؟ أكيد لأ. العنف هنا صرخة عجز. لما جمال بيضربه هو كده بيدي نذير اللي هو عايزه بالظبط، دليل إثبات إن جمال وعيلته همج. يعني نزير بيستفزهم عشان يطلع أسوأ ما فيهم، بس الأسوأ إن ديميت اتأذت. نزير بيخسر أقرب الناس ليه بسبب غروره. صح جداً. وعلى الجانب التاني عندنا شخصيات بتدير الصراعات بأدوات مختلفة. مالك بيسافر ووالدته كالعادة بتسخر من عائلة جيجيك، بس زهرة بتعمل خطوة في منتهى الذكاء. أيوة، بدل العنف زهرة بتسجن مكالمة تليفون غامضة لوالدة مالك عشان تكشف خططها. تسجيل المكالمة ده مش مجرد صدفة، ده الخيط اللي هيفضح النوايا الحقيقية لأم مالك واللي هتغير خطة الزفاف بالكامل. وبنوصل للذروة النهائية اللي كل ده كان بيمهد ليها. الصبح بيطلع، أتيش بيختفي، ومرجان قلقانة، وفي نفس الوقت نزير مستني صاحب البيت بابتسامة انتصار
عشان يدفع الفلوس المضاعفة. بس المفاجأة إن قطيش بيسبق الجميع، بيرجع ومعاه أوراق البيت باسم مرجان. طيب إزاي عملها؟ قطيش تجاوز حائط الصد المالي ده تماماً، وده شيء مش متوقع. اللي حصل هنا عبقري. قطيش كسب المعركة مش بفلوسه، لكن بقدرته على إقناع صاحب البيت بالحب والعاطفة، وده السلاح اللي نذير ما بيعرفش يستخدمه. انحاز للمعنى مش للمادة، كأنهم بيلعبوا شطرنج، ونذير مركز على تكسير القطع بينما قطيش ركز على حركة كش مالك. نذير اتلقى ضربة قاضية في كبريائه قبل فلوسه. هل هيسكت؟ وإيه اللي هيحصل أول ما تسجيل مكالمة أم مالك يترجم؟ كل الخيوط دي بتتشابك وبتفتح أبواب لصراعات أعنف. تقدروا تكتشفوا أبعاد أكتر في التحليل اللي ظاهر قدامكم دلوقتي. نلتقي في ملخص وتحليل جديد على دراماكاست.